القطاع القطاع يشمل الصيد السلبي ومرسى علم، والقطاع ده الحمد لله تم تعميله جدا. اما القطاع بيشمل عدة مدن منها برانيس، البطون، حماطة، راس بنات، وصولا للحلال. الحقيقة رأيت ان احنا لقينا ان اكثر مشكلة بتواجهنا هي تجميع السكان في مكان واحد، والحمد لله احنا لقينا حل للمشكلة دي، وده عن طريق بناء الوحدات بنظام البيت المنتج. ودي الحاجة الوحيدة اللي هتخلي المواطن يستقر في مكان بجوار عمله. ولقينا ان اكثر المشروعات اللي ممكن تجذب السكان للقطاع ده هي القايمة على الصيد والرعي، بمعنى اوفر لهم مزرع لزراعة طعام الماشية اللي هي اهم مصدر ليهم، اعمل لهم ثلاجة بتجذب الاسماك، ابني لهم مصنع على البحر. بس المشكلة ان عشان انفذ المشروع ده بشكل متكامل انا محتاجة تعاون تام من وزارة المياه ووزارة الصحة. احنا هنبدأ بالنسبة لوزارة المياه نقدر نوفر المياه في المنطقة هناك، بس للأسف احنا المنطقة اللي هناك محتاجة دعم مادي كبير عشان نقدر نوصل شبكة وروافع في المنطقة، لكن نقدر نوصل المياه عن طريق ان احنا نقدر نطهر الآبار اللي موجودة هناك بالذات، وده بجانب ان احنا هنقدر نستعين بمحطات التحليل اللي موجودة فيها مرسى علم وحماطة والشلاتين، ودي هتقدر توفر لنا كمية مياه كبيرة هناك. احنا نفهم من واقع الدراسة لقينا ان مد خصوص الجهد هيكلف موازنة الدولة مبالغ كبيرة جدا. علشان كده احنا بالتنسيق مع وزارة البترول هنبدأ نوصل الكهرباء عن طريق المولد. صحيح يا فندم، احنا عندنا أزمة الصورة حاليا، لكن ان شاء الله هنقدر نوفر الصورة بالمولدات، وخصوصا اللي انتجنا من الصورة بيغطي السوق كلها. لكن المشكلة بقى يا فندم في تهريب السوق الصورة. بس الحمد لله اننا حطينا خطة مع وزارة الداخلية ووزارة التموين عشان نتأكد ان الكميات بتوصل كاملة للمحطات. وكمان يا ريت احنا فكرنا اننا نحط كاميرات مراقبة ونجيب اسم في العربيات عشان نضمن انه مش هيحصل اي تسريب للشحن في الطريق. بس الموضوع ده يا فندم مكلف جدا ومحتاجين دعم كبير من وزارة المياه. يا ريس انا متفاهم جدا ان السادة الزملاء محتاجين عشان يشتغلوا تمويل اكبر. في الوقت اللي احنا بنعاني فيه من عجز كبير في الموازنه، وده يا ريس حضرتك تعرفه الساده الزملاء من خلال الارقام اللي انا هقول لحضرتك، وهي بتتمثل في مصروفات تقدر ب 533 مليار جنيه، بيقابلها ايرادات 393 مليار جنيه فقط. يعني كده الناتج يقول ان احنا عندنا عجز حدود 140 مليار جنيه. ولكن تقديرا للمسؤولين وان اهالي البحر الاحمر والجنوب خصوصا دول اهالينا كلنا يا ريس، فاحنا قررنا ان نوفر لهم الدعم من المصادر اللي هقولها لحضرتك. احنا قررنا يا ريس نقلل عدد المستشارين في الوزارات.